L'équipe، واش راكم؟ راني عند Mon Bijou، جيت باش نريكيبيري خاتمي. شوفوا باش لاقيتو، لاقاني طمينا. الله الله، جاب واحد les bagues يهبلو. انا جيت باش نريكيبيري خاتمي، خدمهولي وعطيت له خواتمي تاع ال mariage باش ينقيهم لي. ارواحوا عنده، راهو جابه وجاب سلعه شابه. شوفوا les bracelets يهبلو، شوفوا، تهلا فيهم ما Bien sûr. ماما، ما كنتش نكمل لك. Les abonnés تاعي راهم يبروفيتيو من ال promotion، مرحبا بيهم عندي. La famille، عاودت رجعت لكم باش نفكركم في الطنبوله اللي راهم دايرينها Happy Joy نتاع les couches pour les bébés. كيما قلت لكم، راكم رايحين تربحوا معاهم بزاف les cadeaux، منهم ثلاثة طوموبيلات، منهم les parures en or، كاين تاني plusieurs boucles d'oreilles en or، كاين تاني l'électroménager، كاين les smartphones، كاين les plasmas، وكاين حتى les voyages، كيما deux voyages la Tunisie، voyage تاني كاين la Turquie pour deux personnes. بروفيتيو l'occasion باش تشاركوا في هاد الطنبوله. لازم تشرو 4 paquets تاع Happy Dry وتقطعوا هديه، هديه complète، تقطعوها تبعتوها في البريد السريع في l'adresse اللي حنخليها لكم من تحتها باش توصلهم بالخف. Les couches نتاعهم بزاف هايلين، حتى انا جي دايما يدير منهم. هاوليك déjà راهو داير Happy Dry. صبروا دوك نوريكم بلي وليدي نستعملو غير هاد les couches parce que صح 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 صح، ها la marque، parce que صح عجبوني وخرجوا عليه. باش تشاركوا، او ناجي راح خرج كامل les couches من ال paquet. باش تشاركوا في الطنبوله لازم تشرو 4 باكيات les couches، تلقاوهم partout عند les cosmétiques. واللي ما تقدرش تشري ولا وين تسكن ما عندهاش Happy Dry ولا، تبعت في هاد le site تاع في البيتي، يديروا لها la livraison حتى للدار. يبيعوا هما les couches تاع Happy Dry. كما قلت لكم، تقطعوا هدايا، تقطعوه كامل وتبعتوه في l'adresse اللي خليتها. بروفيتيو l'occasion la famille من هاد الطنبوله. السحب الاول راح يكون le 29 ديسمبر ان شاء الله، ونتمنى تكونوا من الفايزات. واللي ما لقاتش وما تقدرش تخرج وظروفها ما تسمحلهاش باش تخرج تحوس على les couches ولا تشري، تدخل l'application، le site تاع في البيتي، تبعت لهم، دير la commande نتاعها، يجيبوا لك les couches حتى لباب دارك. كيما قلت لكم 4 paquets، وتقدروا chaque كل 4 paquets تزيدوا تشاركوا، تزيدوا تشاركوا. اذا ما ربحتوش في الاولى، بالك تربحوا في الثانيه، بالك تربحوا في السحب الثالث، ça dépend. Bon courage. زينات حبيباتي، واش راكم؟ عاود رجعت لكم. ناجي بالسيف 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 باش رقدتو. زيد تاني والله ما صليت، مازال ما صليت المغرب والعيشه، مازال ما صليتهم. ان شاء الله ربي يغفر لي، لا غالب، ربي شاهد. واش رايحين نديرو؟ حبيت نهضر لكم على bain d'huile سابيلا اللي مالفا toujours نهضر لكم عليه، ودوكا قبل ما ندوش كان حنوتيليزيه، حبيت نعاود نهضر لكم عليه، ومنها تشوفوا طريقه تاع l'application تاعو، نهضر لكم على الفوائد ديالو وكل حاجه. Alors les filles، اللي ما يعرفش سابيلا، هو bain d'huile يستعمل قبل ما تدوشو، طبيعي، bio 100% naturel. تقدر تستعملو وحده صغيره، يقدروا يستعملوه رجال، تقدر تستعملوه مرا enceinte، كيما هاد ال vert تاع اللي شعرهم foncé ولا ماشي مصبوغ. وكاينه تاني في ال jaune doré شغل هكذايا نتاع اللي شعرهم blond. هذيك مديتها لماما parce que شعرها راه شوية abîmé، وماما عندها l'anémie وشعرها بزاف يطيح. هذاك عطيته لماما، وهذا اللي انا اللي راني نستعملو. انا ما نكذبش عليكم، راني نستعملو مرة في السمانه، بصح تقدروا تستعملوه deux fois، trois fois par semaine، mais انا كيما كاش الوقت راني نديرو غير خطره في السمانه. سابيلا هو معالج للشعر، يرطب الشعر. هذاك ال abîmé المحروق اليابس اللي من تحتها، هدايا يرطبو، يعاود شغل يجد، كما قلت لكم يقوي لكم شعركم، شغل يملا لكم كامل الفراغات هادوك تاع وين زعماتيك يكون عندكم الفراغ. الشعر تاني كي يكون يطيح يحبس لكم la chute، ويزيد تاني يطول لكم شعركم. كيفاش تابليكيوه؟ تابليكيوه عادي، تحبوا تابليكيوه بيدكم ولا بال pinceau تاع الصبيغه، تقدروا ديروه في les extensions. اللي عندهم extensions كيما تاعي naturelles تقدروا ديروا normal، parce que même les extensions يحبوا واحد اللي يتهلا فيهم. تريحوا به نص ساعه، ساعه، شحال تحبوا تريحوا به، ومن بعد تيك تدو la douche ديالكم ورجعوا لي بالخبر، تشوفوا كيفاش تكون عندكم la brillance، تشوفوا كيفاش شعركم يولي خفيف. ومن بعد 3 اسابيع حتى 4، كما قلت لكم بعد 3 اسابيع حتى 4 اسابيع تبداو تحسوا بالتغيير، تبداو تشوفوا في les repousses بداو ينوضوا لكم. يديروه même الرجال، يديروا تاني اللي عندهم العته، les femmes enceintes اللي ما يقدروش يديروا les soins capillaires يقدروا يديروا هدايا. en plus ماشي غالي، la boîte ديالو كبيره تشد لكم très très bien، وتلقاوه partout عند les cosmétiques، تلقاوه هنا تاني في شراقه عند شاطو ميكاب. و la boîte نتاعهم شوفوا شحال كبيره، ما تخلاش، تقدري ديري انتي، خواتاتك، انتي وبناتك وراجلك، كاع تقدروا ديروه، ما يضر ما والو. en plus الريحه تاعو بزاف هايله. دوك نلاقي لكم هنا la page نتاع سافيلا. s'il vous plaît، la fille اللي بعثت لي هاد ال cadeau، هاد ال sac مع هاد ال botte، راني ما لقيتش انستغرام تاعك باش نقول لك ميرسي اختي. بعتي لي في ال privé، صح اختي؟ ميرسي. على بالي بلي شويه retard، mais لا غالب، ما ريحتش مع التربيه، مع الخدمه، مع الشغل، مع الدار، من الله غالب. لحقني هاد ال box الشباب هدايا من عند بوتيك مريومة Flower Box. قولوا يعطيك الصحة، merci merci beaucoup، عجبني بزاف، يعطيك الصحة، والله بزاف شباب. لقيتو في الصالون تاعي. voilà، دوك نداقي لكم هنا la page تاعو، زيدو دخلوا شوفوا خدمتو، تسحقوه ديروا cadeau ولا تروحوا ضياف ولا او يتهلا فيكم. قولوا يعطيك الصحة، ميرسي. Raconte-moi, c'est vrai ou pas؟ Notre histoire est finie, bébé, à cause de moi. Je suis resté ici. ضحكتني هاد البيجاما من عند L'Instant Intime، جايه 3 pièces. شوفوا sans kimono، بزاف شابه، mais ما نقدرش نوريها لكم كيفاش جاتني parce que شويه عريانه وتفصل، mais بزاف شابه portée البنات. عنده plusieurs modèles، يبيع tout ce qui est lingerie، pyjama et tout. دوك نطاقي لكم هنا la page تاعو، نقولو ميرسي، يعطيك الصحه، عجبتني بزاف، بصح بلا كيمونو اللي شابك ترجع. bon، الناس اللي راهي راقده كي تنوض الصباح تشوف، والناس اللي راهي نايضه تشوف، parce que انا غدوه عندي programme بزاف chargé. باش نقص عليا شويه نوري لكم les cadeaux اللي لحقوني. bon، هاد ال cadeau لحقني من عند Le Secret du Soin. موالفه تبعت لي، à chaque fois تجيب حاجه جديده تبعت لي. جابت، شوفوا هاد l'ensemble شحال الشباب تاع Noël، même la soie تاعو خفيفه بزاف هايله، الريش تاعو كيف كيف. شوفوا شوفوا شحال الشباب، يجي مفتوح في les côtés ال short. voilà، هاوليك portée. وكاين تاني هاد l'ensemble تاع Victoria's Secret، mais وشنو ماشي ساتان، شغل هاوليك قطيفه، هاوليك شوفوا كيفاش مخدوم، هاوليك portée. قولها يعطيك الصحه ma chérie، عجبوني. البنات اللي راهم intéressées دخلوا شوفوا la page تاعها، عندها حاجات يهبلوا.